عليكم السلام، أهلا بكم بهذه الحلقة رقم 138 من برنامجنا لحظات قرآنية، وعنوانها خرافة حديث إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. هو حديث زائع وشائع وخرافة كبيرة جدا، يقول لك إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، يعني مش عارف عمل ولد صالح، مش عارف إيه إلى آخر الكلام العك ده كله، ما فيش داعي حتى نذكره. هذا يخالف القرآن الكريم. ليه؟ ربنا سبحانه وتعالى يقول: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. الإنسان ليس له إلا سعيه، وهذا السعي يحفظ في كتاب أعماله، وحين يموت يقفل كتاب الأعمال، ولا يمكن أن يضاف إليه بعد موته أو أن يؤخذ منه. حكاية أن هتروح تحج عن أمها اللي ماتت ده كلام عك، واحد يصلي عن جوز خالته ده كلام عك، واحد لما يدعي لأبوه أو أمه، أنت لما بتدعي لأبوك أو أمك أنت بتاخد الثواب، لكن ده لن يضيف شيء لأبوك ولا لأمك إذا كانوا ماتوا، لأنه خلاص يعني زكيبة العمل اتقفلت، لا مجال فيها للزيادة أو للنقص. طيب واحد عمل خير وليس الإنسان إلا ما سعى، ربنا يقول: وأن سعيه سوف يرى. ساعة ما عمل الخير، يعني واحد راح جاي وراح عامل مستشفى، ساعة ما عمل المستشفى خد الأجر وهو عايش، منتهين. بعد كده المستشفى ده تحول إلى مزبلة، هو ملوش دعوة، مات ملوش دعوة. واحد عامل مسجد، ومسجد لله سبحانه وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحد. بعد كده تحول هذا المسجد إلى يعني مسجد ضرار وإفساد للناس، تحول هذا المسجد إلى مرقص وإلى كازينو، هو ملوش دعوة. هو ساعة لما بنى المسجد وصرف عليه خد أجره، ومات وخد الأجر معه، ما سيحدث بعد ذلك إلى آخره. واحد ربى ابنه تربية كويسة، بعد كده ابنه فسد، ابنه كذا، ابنه هو اللي يتحمل، هو ملوش دعوة. الله سبحانه وتعالى يضع قاعدة أساسية: ألا تزر وازرة وزر أخرى. وهو ده حتى يعني ده تكرر كثيرا في سورة يعني في سورة الأنعام وغيرها، وحتى في نفس سورة النجم اللي هي فيها وأن ليس الإنسان إلا ما سعى. لما نيجي نقرأ الآيات من قبلها: وهذا ما جاء في صحف إبراهيم وموسى، نفس القاعدة: لا تزر وازرة وزر أخرى. ربنا سبحانه وتعالى يقول: أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى. يعني أنا عملت عمل خير وجي بعد كده حصل فيه إفساد، أنا مش دعوة. حصل فيه زيادة، أنا برضو مش دعوة. اللي بيعمل زيادة بعدي في العمل الخير بتاعي هو بياخد يعني ثوابه إلى آخره. وبعدين شوف: وأن سعيه سوف يرى يومئذ ينظر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فالسعي اللي هو وانت بتعمله وانت عايش، مش بعد لما تموت. فاحنا كلنا يوم القيامة هنصدر أشتاتا، وكلنا هنشوف أعمالنا وكل شيء بالصوت والصورة. بعد لما نموت بقى ده مش دعوة بالذي يحدث. فإذا بقى إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، ده حديث كوميدي جدا. ليه؟ لأن افرض واحد، لا مؤاخذة يعني، هو بيقول علينا واحد ساب عمل خير وبينفعه بعد لما يموت. طب افرض واحد ساب عمل شر، افرض واحد عمل كازينو قمار، هل برضه بعد لما يموت السيئات بتلحقه؟ لا. يعني إذا عمل عمل خير بعد ما يموت مش له دعوة بالعمل الخير ده استمر أو ما استمرش. إذا عمل عمل شر برضه نفس الحكاية، ملوش دعوة إذا كان عمل الشر ده استمر أو لم يستمر، لأنه ليس له إلا ما سعى في حياته الدنيا. بعد ذلك كل إنسان مسؤول عن عمله. وأهلا بكم في برنامجنا لحظات قرآنية. ولا تنسوا المشاركة معنا وأن تعملوا شير ولايك. وأهلا بكم في موقع هذا القرآن، وعليكم السلام.